طلعت يا ما حلا نوره شمس لك صباح الخير لك ام الجود. لك الله يسعد صباحك. وحبايبي صباح الخير. لك ايش هالنشاط وقايمة عم تعمل لي قهوة؟ والله يا ابو الجود عشت وشفتك عم بتسوي. لا الله يسامحك، صباحية عرسنا ما عملت هيك؟ سويت لك قهوة. اي والله سويت لك اياها حتى سادة، بتحبيها بسكر سويتها سادة مشان اسود عيشتك. خلي لي عينك تنذكر وما تنعاد. لا هي ام الجود، لا الله يسامحك. كثير كثير وقتها انبسط يعني خلص. بس ما يكون بدر مني شيء؟ لا ما انت ما بدر منك شيء طاول، هو لانه ما بدر ما بدر شيء طاول. فكرت في قلة ذوق مني او من اهلي. لا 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 لا، انه طول عمركم تحكوا على بيت لحمه وبتظلموهم. شفت شفت ما في مخ يعني، بس شو ما علينا، ما بعرف قليلين ادب عادي. ايش يعني فول فول على الصباحية نفطر مشان نتيس مزبوط. لا هي ام الجود، لا الله يسامحك. شيلنا من السيرة خلص، شيلينا شيلينا من انتوا احكوا لنا عن صباحيتكم، اكلتوا فول ولا تسقيع؟ تحكي بس. طب تمام، انسي الفطور. بعد بعد الفطور شو عملنا؟ شو عملنا؟ احكي. مجدرة. لا وقت عزلتي البيت انت وامي. إيه لأنه بحكي لانه قبل بالنهار كان في عرس وكركبه. ايه يعني جبرنا نعزل. طب يلا مين بده يساعدها؟ مين؟ يعني أنا. مين؟ مين؟ ما بكفي امك واخواتك تركوا وراحوا؟ لا لازم يعزلوا معنا. لك ايه لك هاي ام الجود شغلة ذوق، شغلة ذوق والله، شغلة ذوق يعني، الحياة ذوق وتعامل. ذوق ذوق. بس امي سكتت ما حكت شيء، امي ما حكت شيء لانه امي مزوقه. ايه ايه صح، الله يجبر بخير. انا تركت عزلت البيت لحالها، هلكت على قلبي، ظهرها انكسر انكسر، ما عم بنسى. الله يسامحك. يا علي ليش عم بتذكرني هلا بهالمآسي؟ كنت فايقه بس على فكرة بس تصبح. بس لا تنسي امي بيضتها بعدين. ايه راحت على البالة جابت لك كنزه بيضت كل الطناجر. صح؟ جنيت انا. ما شايفني هبلة وماشي. جنيت. لا تقولي لي بدي اسالي يلا مين حماتها جابت لها شيء بالصباحيه؟ مين حماتها جابت لها شيء بالصباحيه؟ يلا مين؟ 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 احكوا لنا انتم عن صباحيتكم. ما وعي جبت خلص انا عن جد قلة ذوق. نفذة صبري وخليني ساكتة احسن. ايش بعرفني؟ لانه انا قررت انه بطلت ابعبع، بطلت. ابدا بطلت. بدي اضل مسالمه، بدي اشوف اخرتها لوين. بعدين نسيتي ام الجود بيوم وين رحنا؟ وين؟ وقت اخذتك عزمتك على المطعم على الغداء وانت انزعجتي ليش امي اخذت بس اختي واولاد اخوي معي لاني رايح ورايح، قالت لي خذهم. اول شيء هذا ما اسمه مطعم، هذا اسمه منتزه، وبتاخذ معك اكلك وبتروح. وضلينا عم نضب الاكل ونحن رايحين 6 ساعات، ورجعنا فردنا هالاغراض وجلينا جلي ما بيعلم فيه الا الله. هذا ما اسمه مطعم، لا انت ما انزعجتي من هالقصة، انا بعرف، انا بعرف هي شغلات النسوان. انزعجتي ليش امي راحت واختي واولاد اخوي الاثنين اولاد الجيران راحوا معنا، مشان هيك انزعجتي يعني. رايح ورايح. انا شريرة وخطيرة، الله يعينكم علي. ابو جود خليني ساكته احسن، لانه يعني ما بدي ازعلك مني، لا انت ولا المتابعين. يبقى ما بقى بدي اشرب قهوة ولا بقى بدي منك شيء. روحي، انا ما بقى بدي اشرب. انا رايحة، يلا بخاطرك، انا رايحة عند بكري. بخل ولا الذوق؟ ما راح ابرك معك، رايحة عند بكري. روحي تعلمي الذوق، يلا روحي خلصني. الذوق بده مين واحد بس هيك تعليم، تعليم بس شبكن.